سلام، شرا تكونوا كاع غايا نتوما تشوفوا في هاد لا فيديو. اليوم جيتكم نوفال فيديو باش نبارطاجي معاكم لي سورتي تبان سورتي تبان ماشي لي سورتي تبان ولي سيرفيات اللي كاينين في جهازي باش تدو دي زيدي ونقول لكم ابوبري لي بري. باش ما نطولش عليكم، هذا هو سورتي تبان تاعي. كود كور هذا كي شفته صاي سي ما بغيت نشوف ني روز كلير ني داك شفت هاد لا كولور عجبتني، جي اون بلون كاسي كيما راكم تشوفوا فيه. جا شويه ميني في هذاك الديتاي شويه شريشيف من تحت. شيته ماد ان تركي ماشي فرونسي ولا دوك ماد ان تركي. لو بري تاعه هو كان يدير 15000 دينار، ما دار له غوميس ولا يدير 1500، مي انا شيته 7000 دينار باسكو المغازان كان داير بروموسيون موا 60%. سما لو بري تاعه طاح نورمالمون 7000 دينار 7000 فوالا. لا مانيش ناسيه فوالا كيما تشوفوا في لاباط راه مكتوب ماد ان تركي. في لا فوتو راه باين لكم كيفاش راه ملبوس. غادي نحل لكم غير باش تشوفوا غايه لا كولور، مي سينو فوالا حوالا. دونك فيه سلبيته واحده هذه نشفوا بها، ما جايش كبير بزاف وما جايش صغيره، وفيها دونتيل ثاني كيما راكم تشوفوا راكم تشوفوا. وفيه هاد لا كولور فيه جايون بلون كاسي بلو بيج. في لا بوشيت راني باين شي هاد لا كولور مازال ما شريتهاش باسكو لا كولور مازال ما دخلتش، قال لي كالكو جور عاود يولي تدخل لا بوشيت. دونك غير نشري لا بوشيت والصابو حاشاكم، دوك غادي نبارطاجيه معاكم. هذا لونفلوب هذا البريه كان اللي تتبع ما فيها والو، كان اللي خاويه بلوتو، وكان اللي فيها صوالح لي بياس تاعها. دوك انا شيتها بها بصوالحها. دوك نديكوفروا صوالحها كي دايرين، مي لا كولور هنا تبان بلون، مي هي جايه بلون كاسي فيها دوك الديتاي جايه فيها برودي، ما جاي سامبل، ما جاش بزاف شارجي باسكو كاين اللي يجوا شارجي بزاف. دوك نشوفوا لي بياس اللي يكونوا فيها. فيها هاد لا بوينت هادي جايه بلون ماشي بلون كاسي، وفيها شويه تاع الديتاي من الفوق، ما جايش شارجي بزاف باسكو انا نبغي تو سكي سامبل. ما نبغيش ندير حاجه شارجي باسكو ما غاديش نقعد غير عروسه. دوك مادا بيان اوتيليزيهم جوغ هاكا، مادا بيان كي نروح الحمام ندي معايا صوالحي ونوتيليزيهم. كاين تاني فيها بنيقه تاني تجي معاها، بنيقه تاني بالساطه. دوك نديرو نورمالمون لا بوينت وندير فوقها البنيقه هكا باسكو البنيقه بالساطن، دوك غادي ما تقدريش ديريها شعرك كيكون مشمع، غادي تقعد تبوجي ما تحكمش بلاصتها. جايتني فيها ديتاي من تحت وفيها هاد لو ديتاي من الفوق، هذاك لو برودي جاي سامبل، ما جايش بزاف شارجي، وثاني ما جايش طويله بزاف باسكو كاين شفت دي موديل فيهم شفتهم كيجيو فريمون طوال. هذا هو البرودي جاي كاع اسورتي. هذاك البرودي اللي كاين من الفوق تاع لونفلوب يجي كاع في لي بياس باش تبان جوغ اون سيري. كاينه فوطه هذه فوطه بالساطع، كاين زوج تاع الفوطات، كاين فوطه تلبسوها لداخل في الماء، وكاين الفوطه نلبسوها برا. دوك سا ديبون كل ولايه ولا لي تراديسيون تاعها. دوك حنا منا نديرو زوج تاع الفوطات تاع الساطع نلبسوها لداخل. سي كوا هذه نلبسو السورتي تبع ابري ما تنشفو نلبسو هاد الفوطه باش من جو هكا باش تسطري روحك او ميم طون تلبسي باغ اكزومبل زعما توجدي صوالحك اللي غادي تلبسيهم وديري لي كريم تاعك، اليز ما ديرهمش بالسورتي تبع. جاي فيها دونتيل تاني وجاي شويه محلوله مي هذه جايه كاع طويله كيما تشوفوا. فيها تاني ديتاي، كاين فيها تاني ديتاي من تحت فوالا، وجايه تاني فيها الاستيك. هنايا دوك نشوفوا الفوطه تاع الداخل تاع الحمام تاع اللي ندخلوا بها. فيها دوري شويه، هذه فيها لو دوري وجايه ما جايش محلوله، جايه مبلعه وسور لو كوتي شويه من تحت محلوله. فيها تاني ديتاي تاني تاع البرودي كيما راكم تشوفوا فيه هنايا، وجايه فوالا هنا تجي شويه محلوله. هذه ما جايش طويله ما جايش قصيره، جايه في النص، تجي عند لي جونو.
فيها هاد تيشي. بون هذا جاي بالساتان. هذا نديروه فوق لا فاليز، فوق الفاليزة تاع العروسة، باش تبان بلي فاليزة تاع العروسة. فيه تاني بون ساتان كيما راكو تشوفوا في التيشو، جاي سامبل، وفيه تاني البرودي. بون هذه جاي كبيرة تغطي كاع لا فاليز، تغطيها كومبلي. عندنا هاد لي بيس نديروهم في لي فاليز، دوك الفاليزه ولا ماليت. كاين وحده تاع لا فاليز كيما راكي تشوفوا فيها. دوك نوريكم تاني تاع لا ماليت. صح. بون هذه ماشي تاع لا ماليت، هذه نفرشوها كي تخرجوا من الحمام، دوك نفرشوها باش نقعدوا عليها، باش ما نقعدوش ديريكتومون على البلاستيك اللي يكونوا هذاك القطع تاع البلاستيك اللي يكونوا في الحمامات. دوك تحطيها هذه باش تقعدي فوقها. وهذه تاع لا ماليت اللي قلت لكم بلي هذيك الاولى تاع لا فاليز، وهذه تاع لا ماليت. بون لا ماليت اللي يحطوا فيها لي زاكسيسوار ولا تاع لا توني اللي غادي تلبسيها ولا سينو تعبك، وكان اللي ما يدوهاش كاع. دوك هاد لونفلوب وهادو كاع لي بيس اللي فيها لو بري تاعهم شيتهم 4500 450000. بون كاينين بزاف كاين اللي يجيو شارجي، دونك سا ديبون كل وحده لو غو تاعها. مي بون شيت سامبل كاع 4500. هذا الطابي تاع الداخل تاع الحمام اللي ندخلوا به الداخل، هذا شيته سيباري، شيته 80000. جاتني في البلون كاسي، وفيه شويه تاع جاي شويه بون يبري با يبري شويه كيما راكم تشوفوا. وفيه تاني سيت باش الماريي نقعد توجور في لو جور تاع هذاك البرودي، باش تشبه له، باش تحس، باش ندير ماريهم كاع في خطره. بون شريت ثاني هذا تاع لا دوش تاعي. هاد لونسومبل لو بري فيه 100000 دينار. بون تاع الليكيد صابون، البروسادون، لي بروس اللي نيوتيليزيوهم، جاي تاع زداش. شريته في هاد لا كولور باسكو الدوش تاعي رايح فيه لو غوز، دونك ماري ديت له هذه. بون انا بروحي نبغي هاد لا كولور، وكي شفتها كاع ما كنتش دايره الغوز، غادي ما كانش كاع الدوش تاعي غوز، غادي نردها غوز. مي بون هذه السيرفيت بون هذه جايه دو بياس. عدولي بلي قاديتي لو غوز راه غيتعاود. جايه دو بياس. بون نجيبوه لي كادو، لو بري ما على باليش. جايه فيها وحده صغيره ووحده كبيره. هذه الكبيره تاعها. عندي تاني هاد 6. بون هادو يتباعوا هكا كو شايفين منهم. هادو لو بري تاعهم شريتهم 4900. هذا شريتهم لو ميم جور مع شيت سورتي بان تاعي تاني تاع ترك. جايين 6. بون هادو تاع باش هادو صغار ماشي كبار، باش نمسحو بيهم تاع الوجه. دوك نحل لكم وحده باش تشوفوا تشوفوا الموديل. ما يعجبني بزاف. دوك عجبتني هذيك لي كولور جايين اسورتي، جايين روز كلير، سومو في البلون، جايين سامبل ما جايين شارجي. عندي هاد الباكي هذا لو بري
مانيش عاقله عليه اكزاكتومون، بصح نورمالمون شريتهم 2500 دينار. بون هادو فيهم 6 يجيني كاع كولور وحده. جوسكا مانون مانيش عارفه اش ندير بيهم. فيهم غير هذيك ليكريتور جايين كاع ستيل واحد. هادو تاني صغار ماشي كبار، باسكو انا مازال مشيتش السلابيت الكبار. عندي تاني هادو نورمالمون شريتهم 100,000 واه. فيهم جايين خفاف هادو، وكل فيهم هذا الموديل فيه زوج، دوك فيهم بليزيور كولور موديل كاع موتيف واحد يتبدلوا لي كولور تاعهم. باغ اكزومبل فيهم زوج بلو، زوج موف، هاد لي كولور اللي راهم محطوطين تما. وهادو في لافان بون هادو الصغار هادو تاع بور لي زونتيم. دوك شريت 3 نورمالمون شريتهم 50,000. 3 جاوني 50,000، شريتهم زوج ما جاوني 100,000. جايين فريمون رطبين. بون بوغ شوف هادو هما السرابيت اللي راهم عندي انا في جهازي. بون صراحه الحمام كملتهم، باغي غير لابوشيت قلت لكم غير تدخل نبارطاجيها معاكم، نوري لكم مام الحاشاكم هي والصابو. بصراحه هذا الحمام. وبور لي سيرفيت مازال ما كملتش. ان شاء الله يكونوا عجبوكم، ديتو دي زيدي هكا. بون ما تنساوش ديروا جيم اي ابوني في لاشين، وكتبوا لي في لي كومونتير هكا لي زيدي واش راني باغي ندير لكم. نتلاقاكم في فيديو واحد اخر، وان شاء الله تكونوا كاع مهنيين. وفي لافان لكم غير كونساي شرو صوالح اللي يعجبوكم نتوما ماشي اللي يعجبوا الناس. توت فاصون سي ديغو، كل واحد لو غو تاعه.